فيه يا رب. الله اكبر، مدفع من قبلي، الله اكبر، مدفع من قبلي. استهداف منطقة الحلي من قبل حاجز المؤسسة وحاجز القبو. قتلوا سلاما يا الله، قتلوا سلاما يا رب، برد سلام يا الله، برد سلام يا رب. حسبنا الله. هيك جاب الثاني كمان بنص الطريق. يا عامر.